لكن يبقى الاسم تاع حمزة فغولي موجود في الولاية تاع تيارت، هو ايقونة من ايقونات المسرح الوطني ومن طينه الكبار، فنان من طينه الكبار الاولين اللي وضعوا الاسس الاساسية للفن والثقافة في الجزائر. منه هو حديدوان، كاع les gens اللي ماتوا، بلا ما نساو خاوتنا سي محمدي، كاع الجماعة، كاع الفنانين اللي ماتوا، لا تاع الغرب ولا الوسط ولا الشرق، كاع دائما. كاع الجزائريين. ونذكروا مجوبي ونذكروا كاع الجماعة ونذكروا حتى تاع بلا تاع وهران، نذكروا كاع الجماعة اللي توفوا الله يرحمهم. ديدوان. ديدوان، كاع هو c'est l'ami intime تاعو. المهم اليوم يوم تكريم، bon غادي ان شاء الله بربي التكريم راهي قايمة به ثلاث جمعيات. راه عندنا جمعية الجزائرية للترقيه المواطنة وحقوق الانسان اللي ال porte-parole c'est monsieur محمدي، وعندنا جمعية روافد الفن والابداع الشباني اللي هو غربي، وعندنا تينغاسيا اللي هو بي. راهم هنا حاضرين ثلاث جمعيات. عندنا مسيو بنيامين كفنان تشكيلي، عندنا الاخت اختي منال. تمرة واه تاعنا، c'est une comédienne de théâtre. المجموعة كاع راهي حاضره. العبد الضعيف جينا باش au moins on est présent. Sans oublier الحفيد تاع الحفيد. الله يسلمك. هو عماد ان شاء الله بربي هو اللي comédien. C'est un comédien و il est bien placé وراه في المستوى، نتبعوه. ربي يحفظك. في les plateformes. خير خلف لخير سلف. ان شاء الله. راه جبال محمد. ان شاء الله باذن الله. Sans oublier مالك اللي absent، ربي يحفظه. ورانا اليوم مع مراد، مع امين محمد، ومع كادي، ومع الاحفاد والعائلة نتاع حمزة فغولي الله يرحمه، ونبلغوا السلام للغايبين من هذا المكان، من دار حمزه، من دار حمزه. هذه دار قديمة من قبل الثورة.